كيف تعمل؟ يديك ربي. بشوية بشوية. وين الفازة هذه؟ باش تعمل ال boucles برشا برشا des boucles. D'accord. معناتها tu appliques ال crème ومن بعد تعمل هكاكا لازم. اسمع. اما لازم قبل الدور. انا شعره bouclé استعمل هذه، فما نوع اخر. جماعة اللي مش bouclé يستعملوا نوع اخر. معناتها انت كيفاش تتلهي؟ ال rose نتاعي هذاك. انت كيفاش تتلهي بشعرك؟ ال bain d'huile مش ديما ال bain d'huile. ساعات وبرا. ايه تعمل bain d'huile ومن بعد؟ بعد ندور. ما بعد نمشي شعري نعمل الكريم ونعمل هكا. D'accord، يعطيك الصحة، ميرسي. فاش تعمل انت؟ فاش تعمل سالي؟ اوبا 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 اوبا، تعلم منك يا سارة كل فازة.